Bonjour. Cette séance, on va parler la puissance, les puissances actives, réactives et apparentes, mais les circuits triphasés. عندي هنا le couplage triangle, le couplage étoile. On va essayer de نخرجوا les équations de la puissance active, réactive et apparente concernant le couplage triangle. Et aussi la même chose بالنسبة للكوبلاج étoile. وغنشوفوا في الآخر باللي راه كاين des similarités entre les deux. Bon, نبداو بالكوبلاج triangle. ونبداو بلا puissance active. كنعرفوا باللي l'expression باش نحسبوا la puissance active في واحد charge اللي سميها Z هي P égale U efficace la tension au bord ديال هاد la charge نكتب efficace fois le courant efficace qui traverse هاد la charge fois le cosinus ديال الديفازاج ما بين le courant et la tension au bord ديال هاد la charge. خصني نرسم هنا la tension هذا U كنحسب la valeur efficace ديالو كنحطها هنا وهذا I كنحسب la valeur efficace ديالو وكنحطها هنا. في هاد السيركوي هذا لا فالور لا بيسونس اكتيف توتال كتساوي لا بيسونس اكتيف ديال هاد البرونش هادي بلس هادي بلس هادي. دونك سي اون اكسبرسيون سامبل بي توتال ايكال بي 1 بلس بي بي بلس بي سي. نحسبو بي ا شويه نمانيبيلو بي ا دابور ومن بعد نشوفو شنو غنديرو. بي ا ايكال لا طونسيون افيكاس او بون ديال هاد لا برونش هادي اللي هو لا طونسيون افيكاس ديال هاد طونسيون كومبوزي يو 1 2. لا طونسيون افيكاس ديال هاد يو 1 2 غادي نسميها يو تو سامبلومون ما نكتبش افيكاس. خصني نضربها في لو كورون افيكاس كي ترافيرس هاد لا برونش هادي غادي نسميه جي تو سامبلومون فوا الكوسينوس ديال الديفازاج ما بين الكورون ولا طونسيون اللي هو في. كنعرفوا من لي فيديو اللي فاتوا باللي لا فالور افيكاس ديال لو كورون كي ترافيرس هاد البرونش هادي هي نفسها لا فالور افيكاس ديال الكورون كي ترافيرس هاد البرونش هي نفسها لا فالور افيكاس ديال الكورون كي ترافيرس هاد البرونش. وكنعرفوا باللي لا فالور افيكاس ديال هاد الطونسيون هذا هي نفسها هي لا فالور افيكاس ديال هاد الطونسيون هي نفسها لا فالور افيكاس ديال هاد الطونسيون. Donc finalement, غادي نشدو غير هاد PA et on va la multiplier fois 3 puisque PA égale PB égale PC. Donc P total égale 3 PA. نخدمو بهاد النوطاسيون اللي كتبنا هنا P égale 3 fois U fois J fois le cosinus ديال phi. Je préfère انني نكتب هاد l'expression هادي c'est utile نقدروا نخدمو بها في quelques exercices mais je préfère انني نلقى l'expression en fonction ديال le courant ديال la ligne et la tension ديال la ligne et la tension composée. ها هي ديجا عندي لا طونسيون كومبوزي هنا دونك خصني نبدل هاد جي ونكتبها اون فونكسيون ديالي. من دي فيديو اللي فاتوا كنعرفوا باللي لو كورون ديال لا فاز جي كيساوي اون فالور افيكاس لو كورون ديال لا لين divisé par la racine de 3. Donc je le remplace ici. غتولي عندي P égale 3 U fois I sur racine de 3 fois le cosinus ديال phi. عندي واحد الرacine de 3 هنا غادي تسامبليفي مع هذا وفينالمون جو vais avoir P égale racine de 3 U fois I fois le cosinus ديال phi. وهاد l'expression هادي خصكم تعقلوا لها هي اللي غتخدموا بها في لي زيكزارسيس. نديرو نفس الحاجه مع هاد المره بور لا بيسونس رياكتيف. لا بيسونس رياكتيف ديال السيركوي كامل Q هي لا بيسونس رياكتيف في هاد لا برونش هادي بلس هاد لا برونش بلس هاد لا برونش. دونك غادي نكتبو Q égale QA plus QB plus QC. De la même manière ناخدو وحده فيهم QA égale la tension efficace au bord ديال هاد A la tension efficace au bord ديال la tension au bord ديال هاد البرونش هو نفسه U12 donc نحطو U la valeur efficace ديال U12 fois le courant qui traverse هاد البرونش اللي هو J fois sinus ديال phi. كنديرو لو ميم ريزونمون اللي درناه في باش نحسبوا لا بيسونس اكتيف. كنعوضوا هاد جي I sur racine de 3 و je multiplie هادشي كامل fois 3 puisque QA هي QB هي QC. Donc Q égale 3 QA égale 3 fois U fois je remplace cette G par qu'on remplace cette J bel I sur racine de 3 fois sinus ديال phi. Et finalement qu'est-ce qu'on a dit? Q égale racine de 3 U fois I fois sinus ديال phi. وهذه هي l'expression اللي كنخدموا بها جينيرال. بون دابا نحسبوا لا بيسونس apparente. La puissance apparente S égale la racine carrée de P carré plus Q carré.
كنحط هاد لي زيكسبرسيون اللي عندي لداخل هنا في الغاسين. هي لا راسين كاري ديال racine de 3 u i cosinus phi هادشي كاري بلوس racine de 3 u i sinus ديال phi هادشي هو كاري كنسد لا راسين كاري ديالي ايكال racine de 3 u i هادشي كامل وكاري هو واحد الفاكتور كومون دونك كنخرجو كاع من لا راسين كامل كتعطيني racine de 3 u فوا كيبقى عندي لا راسين كاري ديال كوسينوس في او كاري بلس سينوس في او كاري هذا راه هو واحد لا راسين ديال واحد هو واحد دونك اس ايكال لا راسين دو 3 او فوا نديرو اكزاكتومون لا ميم شوز مي هاد المره بور الكوبلاج اون ايطوال ونحاول نزرب شويه دونك البيسونس توتال هي هادي اللي ديسيبي هنا وهنا وهنا بيسونس اكتيف كنهضر عليها دونك بي ا هي بي بي هي بي سي غندير هي 3 بي ا بي ا ايكال la tension au bord ديال هاد l'impédance A اللي هو V1 fois le courant qui traverse هاد la branche اللي هو I1 fois le cosinus ديال l'angle بيناتهم. عرفنا من دي فيديو فاتو une relation ما بين V1 ما بين la tension au niveau ديال la phase et la tension composée هنا. غنكتب U égale racine de 3 fois V وهذه هي اللي غادي نحطوها هنا نعوضو V بلا فالور ديالها à partir ديال هاد l'expression وغادي يعطينا P égale U sur la racine de 3 fois I كنحيد ال 1 من هنا باش تولي اكسبرسيون جينيرال والكوسينوس ديال في هادي بي هادي بي غادي نضربها في 3 لا راسين دو 3 اللي كاين هنا لداخل غادي يمشي مع هاد راسين دو 3 والاكسبرسيون فينال غتولي بي ايكال راسين دو 3 فوا U فوا I فوا الكوسينوس ديال في هادي سي اكزاكتومون لا ميم اكسبرسيون كون افي تروفي بور لي سيركوي en couplage triangle. Bon, بلا ما ندير لا ميم شوز بالنسبه لي بيسونس رياكتيف لا بيسونس رياكتيف توتال غتعطيني راسين دو 3 فوا يو فوا اي فوا سينوس ديال في و لا بيسونس ابارونت غتكون هي اس ايكال يو راسين دو 3 يو فوا وكما كتلاحظوا راهم بحال بحال دونك كوم ريزومي سوا كانت سواء كان عندي كوبلاج اون ايطوال ولا كوبلاج اون تريونغل لا بيسونس اكتيف هي racine de 3 U I fois le cos ديال في هذا لا طونسيون لا فالور افيكاس ديال لا طونسيون كومبوزي وهذا الكورون ديال لا لين لا فالور افيكاس ديال الكورون ديال لا لين لا بيسونس رياكتيف سي لا racine de 3 U fois I fois sinus ديال في و لا بيسونس apparente هي لا racine de 3 U fois I. Voilà, c'est tout.